هاد الشخصية هنا كتبنى بعيدا جدا على المنطقة X. خصك هاد الشخصية كتنقش خارج منطقة X وكتكون سر مخبي بينك وبين راسك، ما عمرك ما تبارطاجي. ولا راه قال لك البروتين في الصباح راه مزيان، ها هو البروتين جاي، راك دايرة البروتين، قال لك البروتين الصباح، قال لك ياكل كفته الصباح، زيد زيد زيد، شنو اخر؟ ها مالك؟ قال لك ينعس بسميتو زعما كيدير، كيبغي يدير مسكين الموسيقى، قال لك باش ينعس، قال لك هذوك سميتو، باش يقول لهم هذوك attraction، شنو يقولوا بالعربيه؟ سميتو هذاك ديال نظريه، سميتو هذاك ديال attraction، سميتو law of attraction. قال لك الجذب، نظرية الجذب. اجي نظرية الجذب، اجي سير جيب ديك نص مطيشه وجيب ربعه ديال البصله ودوز عند الحاج قول لها راه صيفطك، سربي وسربي اللي مقموع مبهدل. هادشي ديك شي معلومة خليها عندك، صافي، حافظ على المعلومات هذوك هما اللي ما كاينش اللي غادي يفاليدي لك. ما تاخذ ال validation من 99%، كلهم فقراء، كلهم يعانون واللعنه.